السلام عليكم ورحمة الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. وشراكم البنات، خياتي، امهاتي؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين. اليوم عندنا دجاج بالبطاطا بالخضر في الكوشة، يعني بطاطا كوشة بالدجاج، اكله نقدروا نقولوا عليها صيفية او في سائر السنة، ولكن صيفية puisque الخضر تاعها البصل والطوماطيش و الفلفل، نقدروا حتى نديروا لها الفلفل. واش عندنا؟ نحطوا في ال hachoir تاعنا. درت حبه بصل تكون مليحة، درت حبه طوماطيش، ودرت نص قرين تاع الفلفل حار، puisque انا الفلفل تاعي راهو حار، c'est pour ça درت غير نص. تقدروا اذا كان ماشي حار مسك برك تقدروا ديروا يعني القرين complet تاع الحار. هذه هي. هنا ضروري ندير عليه الزعتره. هنا طحنتهم، بعد ما طحنتهم طحنت الطوماطيش البصل ودرت عليها الثوم. الثوم ديروا كمية مليحة، حوالي 5 ولا 6 سنينات. طحنتهم، درت عليهم هنايا الزعتره، درت حوالي 3 مغارف ولا 4 تاع الزيت، ونزيد الكركم. توابل اللي درتهم الكركم، القرفه، الفلفل الكحل والملح. تقدروا ديروا ثانيك تابل الدجاج، يعني تكون كيما نقول لكم دائما تكون نوعية تاعو مليحة، parce que كاين اللي ما يجيش مليح، ما يجيش الذوق تاعو شباب، يعني تحراو يكون تابل تاعكم نوعيته مليحة. قلنا الكركم، القرفه، الفلفل الكحل، الملح اذا كان متوفر تابل الدجاج، الزعتره والزيت والبصله، الطوماطيشه، الثوم ونص كرين تاع فلفل حار. نروحو كامل هاد التتبيله ندخلوها في هذاك الدجاج، يعني خير من نديرو يعني غير البصل مقطع. دوك تشوفوا معايا المراحل. هذه التتبيله اولا تعطينا قوام لهذيك السنيوه تاعنا، لهذاك ال plat تاعنا تاع البطاطا، تعطي له بنه، وهذاك الدجاج يعني يكون الطعم مضاعف بهاد التتبيله وهادو les épices. هنا ملاحظة، تقدروا ديروا مغرفه صغيرة نتاع la moutarde في هاد التتبيله هذا مع البصل هذاك والطوماطيش رحيناه، كيما تقدروا ثاني تزيدوا مغرفه صغيرة تاع العسل. هذه هي، يعني هادوما اختياري. la moutarde مليحة تعطي طعم بنين في الدجاج، يعني الدجاج يحب la moutarde. وهنا نروح نقطع البطاطا الكمية اللي تحبوها، يعني على حساب افراد العائلة. ونروح نجيب هنا ثاني بصله تكون كبيرة، حجم تاعها كبير، نقطعوها سوا دوائر سوا هكذا جوانح مع هذيك البطاطا، ونزيدو كمية تاع الطوماطيش، يعني حوالي حبتين ثلاثة، تكون كمية مليحة. نحيو لها هذيك الزريعه تاعنا ونقطعوها ثاني دوائر. هذه هي، يعني يجي بزاف بنين. نروحو هذيك الخضرة نفرغو عليها الكمية تاع هذيك الخضر اللي طحناها، البصله والطوماطيشه والزعتره وكامل مع هذوك التوابل. ما تحتاجش نزيدو هنايا هذيك الخضرة، تحتاج نزيدو لها توابل ولا الملح ولا، puisque راه كلش في هذيك التتبيله. هنا اوراق تاع الرند ضرورية، même الزعتره هنا نقدروا نزيدو دركا في هذه المرحلة من الفوق، واكيد قطع تاع الزبدة ضرورية. الزبدة يعني الخضر هذه الصينية تاع الدجاج والبطاطا والخضر، يعني تحب تكون شوية ميدومه، تعطينا هذيك البنه الشابة. هنا زدت عليها شوية زعتره من الفوق، نعرفوا الزعتره استوات بزاف مع هكذا الخضر ولا الدجاج كي تكون في الكوشة. بالنسبة للماء ما كثرتش، حوالي نص كاس تاع الماء، puisque هذيك الخضر اللي درناها كامل النوع تاعها يطلق الماء. هنا papier cuisson رحت شمختو ودرتو، ما درتش papier aluminium، استعملت غير papier cuisson. بعد ساعة غير ربع في الفرن، يعني درجه 200 درجه. هنايا كي دار ساعة غير ربع رحت نحيت عليه هذاك ال papier cuisson، خلي كي شتها دخلها الطياب، هذاك الدجاج دخلو الطياب، ديك البطاطا ساعة غير ربع، حتى لساعة، من ساعة غير ربع حتى لساعة نروح نعري عليه ونخليه ياخذ تحميره شابه. هذيك البطاطا تجي معسله، الخضرة تجي بنينه، والدجاج يجي بزاف بنين. ان شاء الله تجربوها بهذه الطريقة ونقول لكم استودعكم.